الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، ورضي الله تبارك وتعالى عن شيخنا سيدي أحمد تجاني وعنا به آمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو القادر، هو القادر. قل سيدنا محمد هو سبحانه وتعالى القادر. قدرة الله تبارك وتعالى قدرة لا ضد لها. لا ضد ايه؟ ليست قدرة ضدها العجز، لا، دي قدرة مطلقة لا ضد لها. أنت كإنسان فيك عبودية وفيك ربوبية. فيك عبودية وفيك إيه؟ ربنا يحب فيك العبودية ولا الربوبية؟ العبودية. ما يحبش إنك تاخد صفاته وتناطحه فيها، إنما يحبك تبقى عبد. يحبك تبقى إيه؟ يروح ربنا بقى سبحانه وتعالى ينظر إلى هذا الإنسان العاجز، وعجز البني آدم عجز لا ضد له. انت عجزك لا ضد له، فيروح بقى مديك، يمدك بقدرته فتصبح قادرا، ولكن قدرة ضدها العجز. تصبح ايه؟ وانت قادر ربوبية ولا عبودية؟ ربوبية. العجز بقى عبودية. العجز ايه؟ طول ما انت قادر رايح جاي ويعني محدش قدك ماشي، انت تفتكر ان هذه القدرة اكتسابا ذاتيا لك. لا، دي ليها ضد. ليها ايه؟ ربنا ممكن، ربنا اللي في ايده الشفرات وفي ايده الزراير وفي ايده، مش معاك، يديك قدرة وبعدين يردك عاجزا في لحظة. خلاص، وانت في هذا العجز ما تفتكرش ان هو منع عنك القدرة. ربنا لا يمنع عنك شيئا ابدا، لا، هو امدك بقدرة جديدة. يعني هذا مدد، مدد بالقدرة ده مدد، والمدد بالعبودية ده مدد تاني. ما منعش عنك حاجة. الله اسمه المانع. يعني ايه المانع؟ يعني ان الله تبارك وتعالى يمنع نعيم زيد ان يذهب الى عمرو، ويمنع نعيم عمرو ان يذهب الى ايه؟ مش كده ولا ايه؟ يعني انت تاكل النعيم بتاعه وهو ياكل النعيم بتاعك، ولا يمنع؟ انت ليك اكل معين بتاكل ايه؟ انت بتاكل كل حاجة، بس ما بتاكلش الحاجات الوحشة. يعني هل تأكل الحشرات والصراصير؟ يمنعك من أكل الحشرات عشان هي عطاء حد تاني هياكله ونعيمه. يعني في حشرات نعيمها انها تاكل صراصير، انما انت مش ده نعيمك، فهو بيمنعك عن نعيم غيرك. فهمت؟ انما ربنا سبحانه وتعالى يمدك بالألوهية بقدرته، ويمدك يا أخي، ده ربنا سبحانه وتعالى اختارك أنت الوحيد في هذا الكون، وأمدك بإرادة واختيار ومشيئة لم يعطيها للملائكة. الملائكة ما عندهاش إرادة ولا مشيئة ولا قدرة في الحاجات دي، فربنا سبحانه وتعالى اداك إرادة ومشيئة، بس هي إرادتك ولا إرادته؟ يعني إرادة جعلت لك ولا مكتسبة ذاتية لك؟ إرادة مجعولة. يبقى أنت إرادتك المجعولة ديت ليها ضد. ليها إيه؟ ضد. وفي أي لحظة ما تبقاش مريد، ولا تبقى مختار، ولا تبقى عندك مشيئة. يبقى أنت يعني هي مشيئة الله وأنت تشاء بها، وإرادة الله وأنت إيه؟ واختيار الله وأنت تختار إيه؟
يحب ربنا بقى لما هو يدي المفاتيح دي لحد هيقول انا ربكم الاعلى، يقول له لا عشان ما تقولش كده، يروح ايه واخد منه شويه اختيار يخليه عيان. هو العيان له اختيار؟ ده عيان مش كده؟ يبقى لما عياك او امرضك او خد منك مشيئة، ده عشان يردك الى عبوديتك. تقول له شكرا يا رب، شكرا يا رب انك ردتني الى هذا الحب. اذا احب الله قوما ايه ابتلاهم. ده حب، ده حب من الله سبحانه وتعالى، ومدد بالعبودية، مدد عظيم جدا. ومش اي حد ربنا يمده بالعبودية، انما اي حد ربنا يمده بالربوبية. فرعون ربنا امده بالربوبية لحد ما قال انا ربكم الاعلى، وبعدين راح ايه غرق. يبقى انما الامداد بالعبودية ده لمن يحبه الله بس. فهمت؟ قل هو القادر سبحانه وتعالى. قدرة الله تبارك وتعالى تتعلق بدوائر الوجود، بدوائر الايه الوجود. يعني هذه القدرة متعلقة بايه؟ اول دائرة في دوائر الوجود السماوات والارض دي كلها جوه دايرة ايه الكرسي. يبقى الكرسي واسع كرسيه السماوات والايه. يبقى اول دايرة دائرة الايه الكرسي، وتاني دايرة العرش واسع الكرسي، وتالت دايرة الرحمة الرحمن على العرش استوى. دائرة الايه؟ يبقى دائرة الرحمة تحيط بجميع الدوائر، ثم تأتي دائرة الفضل تحيط بدائرة الرحمة، ثم تأتي دائرة الحب تحيط بجميع الدوائر. ولولا دائرة الحب لما كان فيه هناك رحمة، ولما كان هناك مغفرة، ولما كان في سماوات، ولما كان هناك أرض، ولما كان هناك خلق. يبقى دائرة الحب هي أوسع الايه الدوائر التي يتعلق بها ايه قدرة الله تبارك وايه وتعالى. اما دائرة العدل فهي دائرة للترهيب وليست دائرة للتعذيب. يعني ايه للترهيب وليست للتعذيب؟ يعني انت لو ابنك قال لك عمل حاجة غلط، انت قلت له لو عملت الحاجة الغلط دي انا همنع عنك المصروف، هو هيصدق. هو ايه؟ لان ممكن يعني ايه هذا جزاء وفاق يعني. انما لو قلت له ايه انت لو عملت كده انا هحرقك بالنار، يصدقك؟ ما يصدقكش، عشان هو عارف الرحمة اللي في قلبك. لو قلت له لو عملت كده انا هعمل واسوي وتهول الايه، هيقول لك ده كله بقى ايه. فربنا سبحانه وتعالى قبل ما انت تعمل الذنب يهول لك العقوبة عشان لا تقدم على الايه على الذنب. طيب دي اسمها دائرة العدل. دائرة الايه بقى؟ تهويل العقوبة دائرة الايه العدل. يقول لك الميزان يوم القيامة، كل واحد له ميزان، الميزان بتاعه غير ميزان غيرك، غير كل واحد اتحط في بيئات مختلفة وفي ظروف مختلفة، فيبقى ميزانه غير التاني. ونضع الموازين وليس ميزان واحد، الموازين القسط. الميزان ده يعني العدل. يعني ايه؟ اول ما تشوف العدل يبقى ده التخويف والترهيب. ده التخويف والايه والترهيب. طيب بعد بقى ما الواحد يعمل الذنب، خلي بالك ربنا بقى بيعلمك تعمل ايه مع اولادك وتعاملهم ازاي. انت عملت الذنب، يروح ربنا ايه واخدك في حضنه
يقول لك قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب. يا خبر أبيض، بقى بعد كل الحاجات ديت وتنسبني إلى نفسك يا رب يا عبادي. شوف التشريف أنه يحببه ويضيفه إلى نفسه. يا عبادي، ما قالش يا عبيدي، يا عبادي الذين ايه ما عملوش ذنب أسرفوا يعني تجاوزوا الحد في الطغيان والذنوب. اوعوا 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 تقنطوا. لا ينهاك عن حاجة واحدة بس، ما بينهاكش عن اي حاجة دلوقتي، وبينهاك عن حاجة واحدة. لا تقنطوا منين؟ من رحمة الله. طب ليه؟ إن الله يغفر الذنوب جميعا ولا يخص ذنبا من ذنب كما لم يخص إسرافا من إسراف. فأنت تتعلم بقى مع أولادك، تقول له لو عملت كذا أنا هعمل فيك واسوي. طب افرض عمل، ما تضربوش، تروح واخده في حضنك بقى وتقول له معلش يا حبيبي الحاجة ديت انت عملتها وهي غلط، ما تبقاش تعمل كده تاني. فهمت المعاملة ازاي؟ هو كده ربنا بقى. يعني هذا وبدا لهم من الله ما لم يكونوا ايه. المؤمن يظن في الله ان الله تبارك وتعالى جميل وانه رحيم وربنا عند ظنه، وسيأتي يوم القيامة يجد أن الله كريما ورحيما فلم يختلف ظنه. مش كده ولا ايه؟ ده المؤمن. يبقى مش هم بتوعه وبدأ لهم من الله ما لم يكونوا. امال مين بقى اللي بدأ لهم من الله ما لم يكونوا؟ هؤلاء. يعني النبي عليه الصلاة والسلام قال أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. يعني انت تظن بالله انه هيعاملك بالعدل، هيعاملك بالعدل. تظن انه هيعاملك بالرحمة، هيعاملك. تظن انه هيعاملك بالفضل، هيعاملك بالفضل. تظن انه هيعاملك بالحب، هيعاملك بالحب. والحاجة اللي انت بتظنها ان هو هيعاملك بيها عامل الخلق بيها. يعني انت بتظن ان ربنا هيعاملك بالحب. طب ايه الدليل؟ عامل الناس بالحب. تظن ان هو هيعاملك بالمغفرة. ايه الدليل؟ عامل الناس بالمغفرة. واخد بالك؟ طيب يبقى انا عملت الناس بالحب، ابقى متيقن مش ظانن. مش انا عند ظن عبد، لا ده احنا متيقنين ان الله تبارك وتعالى سيعاملنا جميعا بالحب، ولا نستطيع ان نظن انه سيعاملنا بشيء غير ذلك. يجي الكافر بقى من ساعة ما بيموت، هو بيجي يموت يقول له يا كافر يا ابن الكافر تعالى. في البرزخ يا كافر، وكل شوية حد يعدي عليه يضربه قلمين. يعني ايه؟ يوم القيامة النار يا كافر، هاتوا الكافر ودوا الكافر، اضرب قلمين إلى أن يظهر نور الله. إلى أن إيه؟ فتتكشف الحقائق فيرون أن الله جميل ورحيم، وأنه عكس ما كانوا يظنون أو عكس ما كانوا يقولون لهم. ما هو في حاجة اسمها المشاهدة، في حاجة اسمها ايه؟ العقيدة. العقيدة انك يعني انت مثلا عندك عقيدة ان ربنا موجود، صح؟ بس انت مش مشاهد. انت ايه؟ ربنا موجود وربنا هو اللي خلق وربنا وهو، انما انت ما عندكش مشاهدة. اول ما تشاهد تنفك العقيدة. انت مشاهد. عقيدة ايه يا عم؟ انت مشاهد. فهم وصل بالكفار ان عقيدتهم ان الله سيخسف يوم دي اسمها ايه؟ عقيدة. حتى يحل الله عقيدتهم يوم القيامة بالمشاهدة. ويأتي الله يوم القيامة باسمه النور واشرقت الارض بايه؟ ولا بنور الشمس؟ لا،
فيظهر الله يوم القيامة باسمه الايه؟ النور. النور. وتشرق الارض. خلاص، ده ما اشرقت الارض، عاوز ايه تاني؟ ما اشرقت، انفكت كل العقائد ولم تبقى الا المشاهدات. قبل النور كلها ايه؟ عقائد. انت معتقد عقيدة والتاني معتقد، مش عرفك ان عقيدتك دي صح والتاني عقيدته غلط. كل واحد معتقد عقيدة ورابط عليها واخد بالك انت ازاي؟ انما انت بقى اذا اشرقت الارض ايه؟ ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والايه؟ والشهداء وقضي بينهم بالايه؟ بالحق. الحق يعني العدل. يبقى القضاء يكون بالحق والمعاملة تكون بالحب. يعني هنقضي بالحق بس هنعاملكم بالايه؟ بالحب، عشان ما تفتكروش ان احنا ما كتبناش كل حاجة عليكم. اصل لو قال لهم هنعاملكم بالحب من الاول يقول لك ربنا يمكن ما خدش باله. لا، لازم تعرف ان ربنا عنده عدل برضه. وكونك بقى تعرف انك تستحق النار ويدخلك الجنة غير بقى لما تعرف انك انت تستحق الجنة ويدخلك الجنة. يعني انت مش داخل الجنة عن استحقاق، لا، انت عن عدل داخل النار. عن عدل، كله داخل النار، كله عن عدل. انما يبقى دائرة العدل والميزان للترهيب، ودائرة الفضل والإحسان، ثم دائرة الرحمة والغفران، ثم دائرة الحب والامتنان. وذلك هو الرحمن الرحيم، الله الذي أشرقت بنوره السماوات والإيه؟ إن الله يغفر الذنوب جميعا. كلمة يغفر دي ربنا سبحانه وتعالى لا يعدم. يعني بعدما أخرج الوجود من العدم إلى الوجود لا يعدمه أبدا. احنا ذقنا حلاوة الوجود. يبقى ربنا سبحانه وتعالى سينقلنا من وجود إلى وجود ومن وجود إلى وجود، ولكن لن يعيدنا إلى العدم مرة أخرى، لأن ليس من أسمائه المعدم، ولكن من أسمائه الخلاق. فهو دائم الخلق. دائم الايه؟ الخلق. واحد عمل ذنب أوجد هذا الذنب، يبقى الذنب دوت اللي انت فاكره حاجة معنوية، لا، الذنب ده حاجة حسية، له لون وريحة ومنظر وكل حاجة. والنبي عليه الصلاة والسلام بيقول إذا كذب العبد كذبة تباعد منه الملك ميلا من نتن ما جاء به. يعني تبقى ريحته وحشة قوي ويبقى له شكل وحش، فبيخرج كده الذنب وحش. ربنا لا يعدم هذا الذنب، حتى الذنب لا يعدمه بعد أن خرج إلى الوجود. انت خرجت حاجة إلى الوجود، ربنا يحترم هذا ماشي مع أنه ذنب، ولكن إذا خرج إلى الوجود فلا عدم. يروح ربنا عامله إيه؟ يكسوه حسنا. يكسوه إيه؟ يبدل سيئاتهم إيه؟ إنما ما يعدمهاش، ما يعدمهاش، يغير صورها. مش في الجنة سوق اسمه سوق الصور، تتغير فيه الصور. يغير صورة الايه؟ السيئة، فتبقى صورتها ايه؟ حسنة، فتتبدل السيئة الى ايه؟ الى حسنة. وهذا معنى كلمة ان الله يغفر. يغفر يعني ايه؟ يستر. يغفر يعني ايه؟ يستر. فهو بيجيب السيئة ويروح ساترها بايه؟ بكساء حسن، فانت تشوفها تبقى حسنة. فهمت؟ قل هو القادر سبحانه وتعالى على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. هو قادر بس مش هيعملها. يعني هو بيخوفك، بيقول لك أنا قادر بس مش هعمل.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. بإيه بقى؟ من فوقكم بأي حاجة، صواعق، رواعد، برق، قنابل. ما القنابل ديت عذابا من ايه؟ يعني واحد يقول لك القنابل ذكرت في القرآن، قل له ذكرت في القرآن. عذابا من ايه؟ من فوقكم. كل انواع القنابل، كل انواع القنابل ذكرت في القرآن، ذكرت في القرآن. عذابا من ايه؟ او من تحت ايه؟ ارجلكم. الالغام، الالغام ذكرت في القرآن، ذكرت في القرآن. او من تحت ايه؟ ودي كلمة ارجلكم عشان هي مقصودة الالغام، يعني الرجل، يعني تحت رجلك. كان يقدر يقول ايه؟ من تحتكم، زي ما قال من فوقكم. هو الذي ارسل علي قادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم، ما قالش من فوق رؤوسكم. انما بقى في الجيف من تحت ارجلكم، لازم رجليك يبقى فيها دي، يبقى ايه؟ يبقى ده نص صريح على الايه؟ الالغام. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.